بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا مرحبا بكم جميعا دي تكنيسيان سبيسياليزي، الناس ديال الباطيمون والجيني سيفيل. كنتمناو تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى الله تعالى يرفع عنا الوباء. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد الاليمون من لي زيليمون ديال الكونستركسيون، وبالضبط في الفونداسيون. هاد ليليمون هو لامورس بوطو ولا لو في دو بوطو، ولا كيف ما كيسميوه في لي شونتيي القروج، يعني كيسميوه حتى القروج، يعني لو فو دو بوطو، لو في دو بوطو، لامورس بوطو و القروج. هادي كلها تسميات ديال هاد الاليمون هذا. دونك لو في دو بوطو هو البوطو اللي كيبدا عندي من الفونداسيون حتى كيوصل للنيفو دو بلاتفورم، ومنو كيطلع يعني لي بوطو ديال غير شوسي، وكي يعني لي زوطخ نيفو. هاد لو في دو بوطو هذا عنده واحد لا هوتور ماكسيموم ما خصوش يفوتها. علاش ما خصو يفوتها؟ لانه كيكون معرض للفلومبون. الا فلومبا لي هاد لامورس بوطو، يعني الكونستركسيون ديالي غادي تريد، غادي طيح. لكن كاينين حالات اللي كيكون لو بونسول بعيد شويه، يعني يقدر يفوت فيها هاد لامورس بوطو ديك لا هوتور ماكسيموم اللي هي 1 متر 20 هي لا هوتور ماكسيمال ديال لامورس بوطو، يعني ما خصوش يفوتها. في الحالة اللي كيفوت فيها هاد لا هوتور هادي، خصني ندير شي حلول. عندي دو سوليسيون اللي هما الدوبل شيناج و الريكيبيراسيون نيفو بار لو غرو بيطون. الدوبل شيناج كيتقام غالي شويه، يعني غادي خصني ليه البيطون، الحديد، شحال من حاجه. دونك كنمشيو للدوزيام سوليسيون اللي هو ريكيبيراسيون بار لو غرو بيطون. دونك فاش كيكون عندي هاد النيفو هذا ديال لا هوتور ديال لامورس بوطو فايته 120 متر، ديك لا ديستونس اللي بقات ليا كندير فيها الغرو بيطون. بار اكزومبل هنا عندي 1 متر 20 في البونسول. دونك نشوفو هاد لامورس بوطو شحال عندي فيه في لا هوتور ديالو، من نيفو بلاتفورم حتى السوميل عندي 1.55 متر. دونك شحال بقى ليا باش نوصل نيفو بونسول؟ 35. 1.55 في لا هوتور ديال لامورس بوطو. نزيدوها لا هوتور ديال لا سوميل اللي هي 25. دونك شحال ديال الفرق ما بين لا هوتور ماكسيمال اللي عندي في لامورس بوطو وهاد لا هوتور اللي عندي هنايا دابا في هذا؟ كاينه 35 سنتيمتر ديال الفرق. دونك هادي خصني ندير ليها ريكيبيراسيون بار غرو بيطون. شنو غادي ندير؟ يعني خصني دابا نديكالي هذا زيرو 35 سنتيم. ندير برولونجي هادو، فوالا.
نديكالي هذا 0.39 سنتيم. فوالا دونك هاد ليسباس هذا هو فين غادي يكون عندي الكرو بيطون باش نريكيبيري هاديك لا هوتور اللي كانت خاصاني باش نوصل لامورس بوطو لا هوتور ماكسيمال ديالو اللي هي 120. دابا نشوفو لامورس بوطو شحال بقى فيه. فوالا دونك 120 يعني هنا عندي الكرو بيطون. شوف ندير هذا نشوف شي واحد اخر هذا قريبو ندير هذا وهذا. دونك هذه هي لا ديستانس اللي غادي نريكيبيري فيها لا هوتور ديال لامورس بوطو. هذه 25 ديال لا سوميل وهذه 35 سنتيم ديال كرو بيطون اللي ريكيبيريت بها لا هوتور ديال لامورس بوطو 120. دونك دابا ندوزو الكالكول ديال الميتري ديال لي زارماتور دو لامورس بوطو. دونك غادي نبداو لا سوميل الزارماتور ديال لا سوميل هنا نديكاليو هذا سنتيم ديال لونغوباج. كما كتشوفوا هنا واحد القضيه ما درناش البيطون دو بروبرتي. علاش؟ لان ديجا عندنا الكرو بيطون يعني ما احتاجوش البيطون دو بروبرتي. واضح؟ دونك هذه هي لا ناب ديال لا سوميل. لا ناب انفيريور و سوبيريور غادي يكونوا هنا 5 سنتيم. دونك غادي نشوفو دابا لي زارماتور ديال لامورس بوطو. غادي نديكاليوهم واخا هما ما غاديش يديكالو لان الحديد ديال لامورس بوطو غادي يشد في الحديد ديال السوميله. ديكالي بجوج سنتيم هنا وهنا كذلك. ندير برولونجي هذا نعاود نديكالي بجوج. هنا ديكاليت هادو غير باش نبينو كيفاش غادي نكالكيليو لي زارماتور ديال لامورس بوطو. دونك نخليو هذا هنا دونك نحيد هذا خلي هذا نحيد هذا فوالا. دابا غادي نموديفيوهم نديروهم بكولور اخرين باش يكونوا باينين في البيسير ديالو. نديرو 35 هنا changer les couleurs vert هذا حتى هو. دونك باش نحسبو لا لونغور
ديفلوبي ديال لارماتير، واحد لارماتير ديال لامور سبوطو كنحسبوها من لا ناب ديال لا سوميل. دونك عندي 25 ديال لا سوميل، غنحيد منها 5 سنتيم ديال لونغوباج لتحت، وغتبقى عندي 20 ونزيدها لا هوتور ديال لامور سبوطو اللي هي 120، عاد نزيدها هاد لومباطمون عندو فورميل ديال الكالكيل، وعاد نزيدها الروكوفرومون اللي غادي يكون عندي هنايا. نديروه دابا، فوالا تا هو نديروه كولور اخر. نديروه مثلا بخضر. فوالا دونك باش نحسبو هاد لومباطمون هذا غادي نخدمو هاد ابليك سو فورميل. fois le diamètre. Voilà. Voilà. كمشتو. دابا قلنا هذا لومباطمون هذا كنحسبوه 40 فوا لو ديامتر. بار اكزومبل الا كان عندي هذا، الا كنت خدام هاد لارماتور لونجيتيدينال بالديامتر ديال 12، راني غادي ندير هنايا 40 فوا الديامتر 12. كنت خدام هنايا بالحديد ديال 16، غادي ندير هنا 40 فوا لو ديامتر 16 0.06. هنا عندي في الركوفرمون عندي une autre formule اللي هي 60 fois le diamètre. فوالا دونك إلا كان عندي هنايا لارماتير ديال 12، غادي ندير هنا 60 فوا 0.02. كان عندي ديال 16، غادي ندير 60 فوا 0.06. كان عندي ديال 10 كذلك، غادي ندير 60 فوا 0.010. نزيدها كيف ما قلنا، نحيد 5 سنتيم ديال لونغوباج. هنا ما كاينش لونغوباج، غير ديكاليتهم باش نبين باش يبان عندي. نورمالمون هاد الحديد هذا ديال لومباطمون ديال لامور سبوطو كيكون يعني مكروشي في هذا في لاناب انفيريور و سوبيريور ديال لا سوميل، فيها كيشد، غير ديكاليتو باش نبينهم. دونك هذا قلنا كنحسبوه ب 40 فوا الديامتر،
وهذا كنحسبوه ب60 فوا لو ديامتر، وهذا غادي نحسبو عندي 120 حتى لهنا، ونزيدها 25 ناقص 5 سنتيم ديال لونغوباج. دونك غتبقى عندي ان فيرغيل 20 بليس 0.20 بليس 60 fois le diamètre plus 40 fois le diamètre. فوالا هذه هي لا لونغور ديفلوبي ديال هاد لارماتير ديال لامورس بوطو وحدة. وديك الساعة غنضربها في لو نومبر اللي عندي في لامورس بوطو. بار اكزومبل كان عندي سيكسيون كاري فيها 4 ديال لي زارماتير، هاد لا فورميل هادي غادي نضربها في 4. كان عندي 6 ديال لي زارماتير في هاد لامورس بوطو، غادي نضرب في 6. هنا غادي نكونو حسبنا لا لونغور ديفلوبي ديال هاد لارماتير. وهذا كان موضوع هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم، وكنطلب منكم يعني تابوناو في لاشين ديالي، وكنتمنى لكم الهنا والراحه وكل خير ان شاء الله.